السلام عليكم احبائي حبيباتي من كويزين سجود. اليوم جينا بفلوج، رانا في مونتيو. مشينا لمغازا ترك اسمها بيست بريس، تبيع لافيسيل. دوك ندخلوا ان شاء الله ونشوفوا هذه المغازا واش فيها. راني نستنى في ماما تيجي، عندنا واحد لا مونتي نطلعوها. دابا كنا في بزاف انا واختي وجارتي والولاد، obligé ناخذوا لي بيس، ما بخينا on n'a pas pris la voiture. Donc on a marché un petit peu, c'est pas grave. بهاد المغازا ان شاء الله دوك ندخلوا نشوفوا وتشوفوا معايا واش فيها ان شاء الله. نتمنى انه الى الاعجابكم هاد الفيديو وبقاو معايا ما تروحوش. باردون هذيك كوانسيلا. هي بتيت مغازا لكن فيها الكتروميناجي، فيها لا فيسيل. C'est combien? 500. 5. Les télévisions LG là, 500 euros. Attends maman, j'ai pu chauffer. Ça peut dire 320. كيما تشوفوا هادو تاع لو لي، خلي هادو يديروا 60 واحد وفي زوج دو. انا دوك كي نعود رايحه ندي واحد هكا يجي. هادي اون فيت شي ماغازا ترك تبيع الحوايج تاع الاتراك. هادي المهم نشوفو واش كاين. نشوف هاديك ديالها كيما راكم تشوفوا. هادو ديرو لي بيتي بواط ا ماكارون، يديرو 50 سنتيم الوحده. هذا اللي يديروا بهم لي بانكيت، يديروا 4 اورو. راكم تشوفوا اهو هنا مفتوح، حط لاباط تاعك راهو بلاستيك. حاجه مليحه. هادو ديمول، هادو يديرو 10 اورو. شحال شرو لي كاراب يديرو 2 اورو الوحده. شحال؟ هادو كيما راكم تشوفوا خدو لا باتيسري 1 اورو. Moi je prends les roses. كيما تشوفوا راهي لي بلاطون. هذا الواحد 3 اورو. 3 اورو. هادي يديرو 6 اورو وهذا الكبير يدير 4 اورو. €15 les thermos Tefal.
Non, c'est joli. T'en prends un, 10 euros. Ouais. Attention. هادو ليمون 10 اورو. الشكل هذا كاين اشكال 10 اورو الواحد. هادو السيرفيس هذا يدير 8 اورو. فيه الواحد نحيلي هادو تشوفي جو برون سا. هذا يدير 4 اورو. فيه طاس 6 كيسان 4 اورو. وهذا فيه 6. Je prends lesquels? نبقى سلويلا. وهاو النوعية الكيسان هادو. كاين هكا في نصهم وكاين النوع هذا. Bien, prends-moi celui-là. Voilà. Prends celui-là. Oui, prends celui-là. Et celui-là. كاينين 6 صغار 6 كبار و6 طوال كما راكم تشوفوا. هادو يديروا 8 اورو. وهادو اللي واحد كاين 6 كيسان والطاس ديالهم يدير 4 اورو. هادو دي بواط يديروا 2 اورو. نحل الكوتي الاولاد في ليكول دركا وقت ليكول. وي ماشي هادو لي بلاطو صينيات كما راكم تشوفوا. الوحده ب 3 اورو. هذا سيرفيس تاع التي يدير 10 اورو. هذا ها يدير 10 اورو. هادو يديروا 1 اورو الوحده. هادي دير فيها بالكاس تاعها. هادي باش نحطو فيها Sur le pot, tu mets dedans, je sais pas. les pots pour les bonbons là 2 euros. Ça c'est pour les pâtes et la farine في الواحد. ما حطيتش البري تاعهم. T'as pris celui-là? Ouais. Je Prends ou pas? Non. هنايا لي فوتي لي طابلة فاز ولي فوتي كما راكم تشوفوا. Oui, prends les chariots. Oh, pourquoi t'as pris 2? هذا اللي عجبني. كاين هذا عجبني. دونك وكاين هذا. هذه لا طابلة باز ميغوار ديال 300. Et les chaises avec. Ouais. Mais le prix sur les photos, il n'a pas mis le prix. Je pense que tu dis. Si. Si. Mais 500 euros. Best. C'est 500. هذه السلادية ديال 12 اورو. شوفوا بنيحة. Regarde ici, il y a plein de. نخليكم انايا مع الماغازان نديرو دورة وباش 8 euros. نقضي. Maman. وي. هذا اللي في يد باش راه جو با اشتي فيلم كوم سا. 8 اورو. انا نخليكم نروح نديرو دورة بالخف.
نشوفوا واش كاين باش نقضي، ومن بعد كي نوصلوا للدار ونشوفوا واش كامل قضيت. بقاو معايا وما تروحوش على اخر. راكم تشوفوا هادو السيرفيس تاع التي. ها هو سي جولي. هذا شحال يدير هذا؟ ها كاين هنا. ها 8 اورو. يدير كومبيان لا 8 اورو. 8 اورو يا كو لا كو دو. هذا يدير 7 اورو. هذا سكر والقهوه. ان فات سي با تاي، عفوا هذا سيرفيس تاع القهوه. هادو كيسان، هادو تاني يديرو 3 اورو. شوفوا شحال ملاح. وكاينين الطوال وكاينين هاد لو جونغ ثاني. هادو يديرو 2 اورو، 3 ب 2 اورو. كاينين الصينيات هادو تاع قهوه بعد 25 اورو. كاين في الدوغي، كاين في لارجونتي. كاين هاد لي بلاطو صينيات. وهادو لي كوات. انا جايه انا من الجهه هادي اللي ما لبيش لي بخيت حرام. هادي notre jour. voilà شوفوا صراحة ما شاء الله يعني تحفة. طاسة كافي، تاع قهوة، وهنا تحطي الماء. ما تعرفوا تقدموا الماء مع القهوة. يديروا 8 اورو. هنايا كيما راكم تشوفوا في العلبة، هنايا القهوة، هنا السكر، وهنا الكاس تاع الماء. هذه هي حاجة شابة وباهية. هذه بوغ 15 اورو بوغ الكاطو. وهذا ابريق تاع التاي. صراحة انا جيت ليا ندي المكازا كاملة، نجي ندي الحوايج. نو بزاف ما عنديش كيفاش نهزها. جي با غامني لا فواتور باش شوفوا هادو ستيل مغربي 2 اورو. ميني طاجين واحد. هادو يديرو 5 اورو. البلاطو كيما هكا راكم تشوفوا يديرو 6 اورو. هذه هي الجولة تاع اليوم. كما راكم تشوفوا هادو 5 اورو لي فيغ. هادو تاني 5 اورو فيهم 6. يعني ما شاء الله. شوفوا شحال هادي شحال واحد. قديش باس على كاينين هادو انا عجبوني هاد الصينيات كيما تاع البلاد. هادو لي تاع لي زيتيس. هادو لي بلانش لي كون بور لا فيسيل. سي بيان. وي. En gros, tu laves directement Combien là? avec ça. 3 euros. Le plateau aussi. Le plateau pour les grappins. €4 الواحد. يعني ما شاء الله هذا المغرب وايش مليح ومنشع. وهاد المقالي شينوا ديرو 12 اورو. هاد
هادو لي كوطو يديرو 5 اورو. تاع لي دونيت هادو تاع لي رافيولي ديري فيه بوب كيك. هادو تاع لي دونيت تاني. ها بنتي تالمو مسكينه كرهتها في الميناج تعاوني تحوس غير حاجه اللي تساعدها. شحال دير باش نشرو ليلانج هادو. هاي دوني هادو سبيسيال تاع الكريب تورك. مهين دايرين هذا تاع لا بيوري. هذا كل تاع لي رافيولي لي دونيت. هادو regarde les tradis chinois 12. Voilà, نحلوهم 5 اورو هادو. لي كوتو شاف يعيطوهم. Après, comment tu vas porter tout ça? Comment tu vas la porter tout ça, Bichon? Il t'a dit que c'est moi. C'est qui va porter moi? هادو تاع الشوا 6 هادو تاع الجوز. الجوز بين لي الماء هذا الماء تكسري. هذه بلاستيك تتكسر. هادو بور لي الماء تكسري بهم لي الماء. سندس شوفوا هذه طيبوا فيها كي عند مزروبات حطي طيبي فيها من الجهه ومن الجهه يعني ديروا 2 حوايج. الفي 20 اورو خاصة لحاجة رمضان شهر رمضان الكريم. فوالا هذا يدير 25 اورو في 3 25 اورو كيف البارفان. لا كوكوت هذه دير 60 اورو. راكم تشوفوا هادي يديروا 20 اورو 3 مع بعضهم وتقالة حاجة مليحة. ça c'est des tapés ouais pour la cuisine. Comme ça, quand tu la vaisselle, l'eau elle met pas. Ouais. Quand ils vident la vaisselle, mettre ses riches. 5 euros. Mettre ses riches quand on fait la vaisselle. هادو كامل ما بداهم السيرفيس هذا يدير 25 اورو. هانشوف هي وشت هذا خلاص. حاول باش يديروا القهوة التركية. 5 اورو فيها 3 كاينه كبيره متوسطه صغيره 5 اورو. هادو دي بلاطو 3 كاين قلب ودائري ومربع 5 اورو. نورمالمون 5 اورو البخي زين يبان لي. pour les filles la chambre des filles salon 10 euros 30 euros. les tapés entre ouais c'est ça وصبر voilà كاين قلب ودائري ومربع ب 5 euros. وصندوق 5 euros. هذا باش نطيبوه. Regarde le tapis de maths. Ouais. Tapis de maths, c'est pour les maths. هذا باش نطيبو الخبز. Ah, c'est pour des crêpes. هذا يديرو 2 plateaux avec ces portions. Ah oui.
هادو يغلقوا هادو باش نغلقوا الجوايط. 2 اورو 5 اورو لي 3. وي معليش انا هذا كيما قلت لكم اللي ما يعرفش المغازه معليش. لا راني قاعده نصور. ما يعرفش المغازه هذه نتمنى انه يشوف لا فيديو ويشريها. فيها حوايج ما شاء الله. هنايا كاين واحد تاع التي €2 لا بياس 5 اورو لي 2 12 اورو لي 2. هذا ثاني تاع لا كوزين كوتو. شوفوا هذا لي بون سبيسيال باش نحطوا لي بات كيما راكم تشوفوا. العلبه نصوركم حطوا فيهم لي بات. تحطوا حاجه مليحه شابه في الكوزينه. الحريرة او لا سوق كيما راكم تشوفوا هنايا يدير 30 اورو للواحد وكتزي زوج 50 اورو. البروجيك الواحد 25 اورو فيه 15 حاجه. هاد الحشيكم تاع الطواليت لا بوبيل و لا بروس نسقو بيها دير 10 اورو. هادو لي سيت تاع الكاسرول فيها 7 دير 25 اورو. هادو لي بورت انفون دير الواحد 2 اورو. لينا 3 لداخل. هادو لي بيتي كوموند تيروار يديروا 3 فيهم 4 يدير 20 اورو. هذه هي الجوله تاعي. انا راح نكمل القضيه تاعي وفي الدار ان شاء الله نشوفوا واش شريت واش هي الحوايج اللي شريتهم. هايليكم المشتريات تاعي بعد ما رجعت للدار. وصلت للدار. هادو هما الحوايج اللي شريت. لي بنسو 4 ب1 اورو. طبعا كما راكم شفتوا قبيله في المغازان لو ماكسيموم الحاجه غاليه 30 اورو. الحوايج اللي شريت ما بين 1 اورو 2 اورو 3 اورو 4 اورو. ما شفتش اكزاكت. هذه تاع الكابتشينو 2 اورو. البلاطو مع هذا البلاطو مع سيبا البلاطو اللوحه هذه والحلال ب 2 اورو. لي بواط هادو هنا فيهم 4. انا قبل قلت لكم 3 لا من الصغيره في الاكبر ب 2 اورو. لي بانكيك ب 50 سنتيم. لي كويير تاع الزجاج هادو ب 1 اورو. كيما راكم تشوفوا هنايا السيرفيس تاع القهوه مع السكريه والفناجل بمبلغ تاعها. فناجل تاع القهوه مع الصينيه يديروا 25 اورو. راهم فيهم 6. طبعا 6 فناجل وصحونه صغيرين وسكريه. هادو لي بواط هادو ب 1 اورو الوحده. وفيهم لي كولور بغيتو لي كولور كاين وردي واخضر وازرق. انا خديتهم وردي. هادو الصحونه الصغيرين يديروا 1 اورو. طبعا هادو 50 سنتيم. هذا طبعا هذا ما شفتش صراحه 1 اورو. بين 1 اورو 50 سنتيم ماكسيموم ما يعديش. هادو 50 سنتيم. كيف راكم تشوفوا يعني اشياء ما شاء الله. تخدي سي فري 50 سنتيم 3 اورو 5 اورو 25 اورو 30 اورو 3 اورو 2 اورو. اللوحه تاع يقطعوا عليها الخضر دير هذه 2 اورو. هذه كيما راكم تشوفوا لي في يدي استعملوها لا باطا سكر. دوك دي موتيف نقطعوا بهم باش نزينوا الكاطو ديالنا ولا طاخت اللي نديروها. حوايج شابين وبراتيك. هذا تاع البونكيك كيدير 4 اورو. هادو هما الحوايج. هادو لي كوب تاع لا كلاص 3 ب 2 اورو. هادو هما الحوايج الصوالح اللي شريت وعجبوني صراحه. هادو يديروا 1 اورو كيما راكم شفتوا تاع الكريمه. طبعا شريت حوايج خاصين كلهم اواني يعني خاصين بالكوزينه. ما شاء الله يعني
هذه هي المشتريات نتاعي. كما راكم تشوفوا هذا السيرفيس عبارة على كيسان فقط. كاين مطوال فيه 6 ومتوسطين 6 وصغار 6، يعني كل شيء 18 بياس. فوالا بجانبو شريت تاني سيرفيس 6 كيسان والطاس ديالهم، وهذا السيرفيس تاعي. انا صراحه يعني كاين صوالح بزاف وما لقيتش واش يعني ما تلقاوش تهز واش تحل، يعني كل شيء مليح وكل شيء في حدود يعني المعقوله. يعني الانسان كي يروح لتما هو مقدور طبعا يشح يدي، ولكن صراحه هاد البلاطو يدير 3 اورو صراحه، يعني حوايج ملاح. هادي لو بالي يدير 5 اورو، هذاك اللي تعمر القرعه تاعك بالماء ولو برودوي، ومن بعد ترشي تتكيكا وتنيطواي. هذه هي، هذا هو الفيديو تاع اليوم. هذه هي المشتريات اللي قمت بها، ان شاء الله انه تنال اعجابكم. بالنسبه لي المغازان راهي قدام جيون مونتي في مونتيو. هذا هو الفلوق تاعي تاع اليوم، وهذه هي الخرجه ديالي. ان شاء الله برك تكون عجبتكم، ونتمنى انه هذا الفيديو يكون ضيف ظل خفيفه عليكم. اللي مشارك معايا في قناتي نتمنى انه يدعم الفيديو بلي لايك، واللي يدخل اول مره يشوف قناتي ما ينساش انه يشترك معايا ويفعل الجرس باش يوصل مني كل جديد. نقولكم مع السلامه في فيديو اخر ان شاء الله.